جسام يا ظن وجي رايح رايح من عيوني الله ما رحمني الدهر انت نور البصر رايح رايح من عيوني يا وليدي تدري بهذا قلبي ينطعن الله بمصاب ابوك الحسن عقبي الحسن انت الامل ظليت تاني الزمن لاني على ثوبي العرس تلبس جيفان تنيت الزمن والامل ويناك يا ابني الخطف لون يا ابويا ودعيتني شبعان الله انتظر يا وعد رايح رايح من عيوني. احسنت الله يوفقك يا بشير شوقي. بارك الله بيك ما شاء الله. وبحسين البغدادي اللي انتخب هذا الصوت. الله يوفقك ان شاء الله. بشير ايش قد عمرك؟ 13 سنه. 13 سنه ما شاء خير الله. بوس. لازم 13 بوسه. لا هواي تعبانين. بارك الله. بشير اختار الان. هو ماكو يمي. لا عندي انا بعد عندي اسم. تاكلنا شو؟ تختار استاذ انا سمير. عندي اسم. تختار استاذ سمير لو تختار شيخ ميثم؟ والله ما اعرف شيء. احنا مقبطين انا وابو محسن. كيفك؟ قبطين وين ان شاء الله؟ كربلاء والنجف. للكوت. ان شاء الله الاصوات مكتمله هنا عندهم. عندنا قلت لك استاذ سمير. لو اني يعني انت اختار. هم كبار واحد ما اعرف شيء. يلا انت بكيفك من شيخ ميثم. حبيبي شرفنا. بشير شوقي تشتغل هاي السبحه تأهل ويانا للمرحله الثالثه ضمن فريق الشيخ ميثم التمار. شكرا يا بشير.